عندك غير 3 المليون وبغيتي تفرح الوالدة ديالك ب une gourmette en diamant. اليوم غادي نوريك احسن 3 les modèles اللي ما غاديش تفوت فيهم 3 المليون وغتاخذ الوالدة ديالك الله يخليها لك une gourmette. Le modèle الاول un modèle rond واللي في الجناب ديالو كيبانو فيه بحال des pierres marquises. هاد le modèle فيه des baguettes brillants الوسط وداير كامل ب des brillants ronds، يعني في اللبسه ديالها كتجي انيقه بزاف وكامله مسيرتيه ب des diamants. و le budget ديالها هو اللي غيصدمك، ما غاديش تفوت فيه 15000 درهم. Le modèle الثاني un modèle poire واللي فيه حتى هو les baguettes الوسط، ولكن le serti invisible كيبينها بحال حجره وحده. هاد le modèle كيجي très élégant في اللبسه ديالو و bien sûr كيجي معمر اليد. وهاد le modèle حتى هو ما غاديش تفوت فيه ال budget ديالك حيت كيبقى ب 23000 درهم. والموديل الاخر هو la rivière الغنية عن التعريف. هاد la rivière طالعه، يعني الحجر كيجي باين وكل diamant فيها.